عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حرمة في أجي نتعلمو الفرنسي. اليوم غادي نقراو لا فراز امبيراتيف وكتسمى حتى لا فراز انجونكتيف. نبدأ على بركة الله. قلنا بلي كاين 4 تيب دو فراز. قرينا لا فراز ديكلاراتيف، لا فراز انتروغاتيف، لا فراز اكسكلاماتيف، ودابا غادي نقراو لا فراز impérative. La phrase impérative, elle sert à donner un ordre, un conseil، يعني كتصلح باش نعطيو واحد الأمر، واحد النصيحة. exprime un souhait، يعني كتعبر على واحد التمني ديالك. une demande، يعني كتعبر على واحد الطلب ديالك. une invitation، يعني كتدعي واحد الشخص لواحد الحفلة. ولا une interdiction، أو لا واحد المنع، etc. À l'écrit, elle commence par une majuscule et se termine par un point ou parfois un point d'exclamation. يعني في الكتابة كنبديو بحرف كبير وكنكملو بنقطة ولا علامة تعجب. دابا غادي نشوفو لا فورم ديال لا فراز impérative، يعني الشكل اللي كتكتب به لا فراز impérative. Elle a un verbe à l'impératif, le subjonctif ou à l'infinitif. يعني هاد لا فراز impérative كتكتب يا إما بواحد لو فيرب اللي كونجوغي à l'impératif، يعني الفيرب مصرف في الامبيراتيف ياك، ولا subjonctif بعض المرات وبعض المرات الانفينيتيف. غنشوفو كل حالة شنو كنستعملو فيها. Il peut y avoir des phrases impératives sans verbe، يعني نقدروا نتلاقاو des phrases impératives بلا verbe. Il existe aussi des phrases impératives réduites à une interjection، يعني كاين شي مرات كاين des phrases impératives اللي كيتكونوا غير كلمة واحدة. نبداو دابا بلو verbe à l'impératif. Le verbe à l'impératif ما عندوش sujet، il n'a jamais de sujet، ما عمرو يكون عنده sujet بحال لي phrases الأخرين. Ça dépend على حساب الكونجيغيزون ديال كل فيرب. إلا كان بروميير جروب اللي كيكملو ب ER، مثلا مونجي، ناجي، هادو كامل كيكملو ب ER في التالي. دوزيام جروب se termine par IR، يعني جروب تاني اللي كيكملو ب IR، وكيكون عندهم فنو et vous، كيكون لا فراس كتكمل ب ISSANT، مثلا finir، فنو، finissant، vous finissez. Donc هذا deuxième groupe. Franchir، franchissant، franchissez. Donc هادو deuxième groupe. Troisième groupe, les verbes du troisième groupe se terminent par IR، OIR، RE، mais اللي كيكملوا ب IR ما كيكونش عندهم فنو vous ISSANT. نعطيو تركيبة ديال لو فيرب باش تفهمو مزيان أكثر من ديك الكتابة اللي كتبت. دونك ما عندناش سوجي، غادي نحطو ديريكت لو فيرب كونجوغي à l'impératif. دونك لو فيرب خصو يكون كونجوغي à l'impératif. الكونجوغيزون ديال l'impératif حتى نوصلو لها، مي دروك كنتعرفو غير على لا فراز impérative. فهمتو؟ دونك كنحطو لو فيرب، كنزيدو معاه الكومبليمون، كنحطو البوان موراه، وها هي لا فراز impérative تكونت لنا. exemple: restons ici. Point. Donc, restons ici. ما كاينش sujet. ما كاينش je reste، je، tu، il ولا ma sœur، دي ولا المهم ما كاينش هذاك لو sujet. Restons ici. ناخدو أمثلة آخرين. Veuillez fermer cette porte s'il vous plaît، يعني هل تستطيع إغلاق الباب من فضلك؟ Partez en vacances le plus tôt possible. Sors d'ici tout de suite. Écoute mes conseils. Écoute mes conseils. كاين سمع النصائح ديالي، كيعطيلو نص، كينصحو كيقولو سمع النصائح ديالي، غتندم. Arrête de jouer au ballon dans la rue. Viens ici immédiatement. قالو أجي هنا دابا.
travaillons bien. يعني قال له خدم مزيان. Écoute bien cette leçon. اسمع مزيان هاد الدرس. Écoute bien le professeur. اسمع مزيان الأستاذ ديالك. ندوزو دابا للتيب الثاني واللي هو لو فيرب يكون في الانفينيتيف، يعني لو فيرب ما مكونجوغيش. يعني كنديرو لو فيرب à l'infinitif، كنديرو الكومبليمون وكنكملو بالبوان. مثلا frapper avant d'entrer وكنكملو بالبوان. frapper verbe à l'infinitif، frapper même conjugué ما والو avant d'entrer. صافي. اطرق الباب قبل الدخول. غنعطيو واحد لي دو زيكزامبل بحالهم. changer de direction، ne pas jeter à terre ولا ne pas allumer le feu، ما تشعلش النار. phrase impérative sans verbe. قدروا قلت لكم نلقاو phrase impérative sans verbe ما عندهاش le verbe، كما قلت لكم بحال لي زافيش، بحال لي بوبليكاسيون. بحال مثلا stationnement interdit، هنايا ما كاينش لو فيرب كاع. stationnement interdit يعني ممنوع stationnement، يعني ممنوع ركن السيارة في هذه المنطقة مثلا. والتيب الثالث والأخير اللي هو phrase impérative réduite à une interjection، يعني بكلمة واحدة كنختصروها في واحد التعجب. stop، allons، gare، suffit، voyons. وبهذا نكونوا كملنا لا phrase impérative ونكونوا كملنا les 4 types de phrases. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.